اهلا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ ايوا لكل بداية نهايه. صافي وصل الوقت باش نمشي ان شاء الله لداري. الصراحة ولفت هنايا، ولكن صافي رجع البركه. الفراش الحمد لله وجد، donc صافي من وجد خاصنا نمشيو للدويره ديالنا. الله يجعل شي بركه. راه تبارك الله 15 يوم، 15 يوم وانا عند ماما. الله يجعل شي بركه. نمشيو للدار، جاي بزاف ديال الحوايج ان شاء الله، جاي الذبيحة ديال ولدي وجاي العقيقة ان شاء الله في ايام، المهم قريبا ان شاء الله باذن الله. خليكم على القرص، شي حاجة ان شاء الله زوينه. وصافي دابا خاصنا نمشيو للدار. غندي معايا ماما ضروري، واخا شي يومين. عارفين بيد ما كنولف، بيد ما نتادابطا الدار مع الشقة مع ال bébé وداكشي، بيد ما نتادابطا ندي معايا ماما ان شاء الله. واخا مسكينه تعذبت معايا فهاد 15 يوم، خصوصا في الايامات الاولى، حيت كنت صافي تقريبا بحال تعدمت، ما قدرتش اني نتمشى وداكشي، فهي اللي كانت واقفة معايا، الله يخليها ليا. وصافي دابا ملي وليت شوية بخير الحمد لله، تمشي معايا باش تنتاقلم كيف قلت لكم، وان شاء الله وترجع للدار. donc صافي هذا مكان، يلا نمشيو وغنوريكم الصالون ديالي كيفاش جا، وغنوريكم الدار كامله، حيت الحمد لله الدار كاملة دابا موجودة مفرشه مقاده. نورا لكم وتعطيوني اكيد رايكم. donc يلا هانتوما ماما راه كتصبر، جمعت الدنيا وداكشي. قالت ما نمشي تنخلي اليوم الدنيا مجموعه. تفكرتك ولادة. وقبل ما تشوفوا الصالون وتشوفوا الدار كيفاش ولات الحمد لله وشكر لله، شحال من وحده حتى هي كتشوف فيا دابا باغا حتى هي تاخذ دارها، باغا تفرش على حسب ذوقها، باغا تخسر فلوسها، باغا تستقر، ولكن كيف تنقولوا العين بصيرة واليد قصيره. ما قادراش، يمكن الخدمة ديالها ما مساعداهاش ولا شي سبب من الاسباب الماديه. فاليوم جبت لكم واحد الحاجة اللي الا دخلتوا ليها 100% انكم غادي تبدلوا حياتكم بصفة نهائية وتقدروا ديروا داكشي اللي نتوما نفسكم فيه. alors سواء كنتي خدامه، كنتي ربة بيت، يعني كتصيفطي الوليدات للمدرسه، كتبقاي راسك في الدار، كنتي مثلا خدامه وخدمتك ما كافياكش، كنتي كتقراي، كنتي اي حاجة كنتي كديري، تقدري انك تخدمي فقط من دارك وهازه تليفونك. هاد الخدمة هذه ما فيهاش شي effort وما غاديش ديبلاصاي ولا تمشي ولا تفيقي مع 7 الصباح، لا، كتخدمي فقط كيف قلت لكم من داركم بتليفونك. وشنا هي مريم هاد الخدمه؟ هاد الخدمة هذه هي اللي مصوفين بها راسنا حنايا نيت، اللي هي ال e-commerce، التجارة الالكترونيه، اللي هي كتبيع وكتشري فقط في الانترنت. mais خاص شكون اللي يعاونك، شكون الدفعة الاولى، شكون يعطيها لك. لا مريم خاصنا راس المال، مريم هذاك الشيء صعيب. داكشي ما بقاش صعيب. خويو براسكم من هاد التشاؤم هذا. كاينه واحد السيدة اللي هي القائده لطيفه، اللي غادي تعطيكم يد المساعدة وتعطيكم الخطوة الاولى، اللي غادي تكوتشيكم فابور باش انكم تمشيو بعيد في المجال ديال ال e-commerce اللي بنادم دابا ولا خدام به ومدور به الحركة ديال بصح. الدور ديال لطيفة هي انها كتكوتشيكم، تدخلوا لواحد الشركه، كتبداو نتوما كتجيبوا غير les clients، كتبيعوا وكتشريو هكا، والشركة هي كتكلف لكم بكل شيء، كتكلف ب livraison، كتكلف لكم بكل شيء، كتصيفط les produits. يعني انت اللي كتشوفي دابا غير هازه التليفون ديالك وخدامه بواحد الطريقة اللي ساهله، غتوريها لك القائده لطيفه. كيفاش تواصلوا مع هاد السيدة هذه لطيفه؟ غنخلي لكم النمرة ديالها، ها هي هنايا، ولا في صندوق الوصف لتحت غتلقاو ال groupe اللي غادي تدخلوا، غيدخلكم direct باش تدويو معاهم وتقولوا لهم شرحوا لنا اكثر شنو هي هاد الخدمه. عجبكم الحال ديك الساعة غتانتيغراو ومرحبا بكم، ما عجبكمش الحال غتقول لها اختي الله يعاون. واخا انا متاكدة انه غادي يعجبكم الحال، حيت ما فيهاش شي حاجة صعيبه، خدمة سهله. العاشقين في النبي صلوا عليه، اللهم صل عليك رسول الله. شنو مريم ولات كتهز معاه؟ مشاو التليفونات وداكشي. دابا غادي نبدلو الوجه ان شاء الله، يجعل شي بركه. قال لك، قال لك الضيف ما يتشرف. لا الضيف ما يطول. قال لك الضيف يدور الشتا وخري. تفضل، اللهم خليني يلا. قال لك الله يرحم من زار خفف. سمعي، قال لك الضيف واخا يدور الشتا وخريف ما هادي فاكله الخيف. قال لك مدوم لك دارك. عزال الزينين، يلا. قال لك مدوم لك دارك. وحنا دابا شادين الطريق، خاطفين ماما. عارف شو علي، عارفين باقي كيخلع لي شوية رزقه شويه. تمشي معايا ماما شي يومين ولا سيمانه كاع. ولا شهر، الله يعاون الوقت، مالها حيت خاسرين. ومالا عادي، تبدلي الجو. المدرسة ونجي. تبدلي الجو، تونسيني. انا ولفت. يلا وانا انت ولفت. يلا نولفت انا الدار شوية وداك الشيء صافي. ان شاء الله باذن الله تعالى. ماما راه ما كتحبش تخوي دارها. سبحان الله. ماما مولفه دابا الدار، حيت كلشي حداها، حداها ال marché كتمشي حداها دار امي. انا في مأزق. دابا غنبدا غنربطها، ما حدايا حوالت، ما حدايا والو. نخرج نشري راسي. كتدي الاجر، والله الا كتدي الاجر. نخرج ندور انا راسي حتى مسافة. ورزقه تدي معاك. انا عرفت راسك نخلي عليك ولا سباغيتي وزيد. ايوا ان شاء الله يكون خير. دابا غندوزو ان شاء الله ناكلو عاد باش نمشيو للدار باش نوريها لكم. حتى نعيمه تشوف الدار، باقي عمرك شتي مفرشه ومقاده، حتى تشوفها ان شاء الله. دابا باش نبردو ونجي بحال ملي غتجي دابا. شوفي غتعجبك، درنا واحد الفراش زوين وداكشي رائع. بيتي فرشو. بيتي مقاد. بيتك مفرش اصلا، كلشي ديالك، اختاري البيت اللي بغيتي، البيت اللي بغيتي اخويتي. يلا حنا غاديين. الوسط. الى بيت الوسط. هذاك اللي كيكون زعما بين بيت الناس والصالون. هاي بدات تشرط، ها هاي بدات تشرط ها. باش تجي شي واحد ما تنوضينيش القدس. يا ربي يا ربي، ان شاء الله يكون خير. المهم نمشيو دابا ناكلو. انا غادا ونطمئن. طمعنا زعما. بالعكس خاص غادا مع بنتي ولا شي حاجه. ايوا الحمد لله الحمد لله، داكشي اللي بغينا. يا درويش لا عمرها دار ما غاداش هادشي وحدي. سيبها درويش درويش. ماشي غادا هادشي وحدي ما مرتاحش فيه القلب ديالي. يوسف درويش ماما. عمرها. بصح. ماشي زعما قدامه، ربي شاهد عليا. وأنا؟ غايبه منه. وانا؟ انتيا؟ انت بواحد التسعيه مره مره كتنوض. انت حكمه على راسك. انتم ولاو يعيبوني ويشكرون. نجمع معانا صراحه اجتماعي غادي. ايوا لكل بدايه نهايه. ما كايناش النهايه، الله ينجينا من شي نهايه. ها الوسطى هذه الوسطى. علي باقي اللور. راهو علي غندور لكم كاميرا لعالي، راهو علي باغي double، ها هو راه في المرايه. لا واخا هكاك ما دوبلش. لا ما بغاش يدور. حيت عرفنا بل client ال client كتدوبل، عالي كيدوبل بزاف. ها لا لا عادي ال doublage عادي. ها هو عالي، شوف يا ويلي باغي التليفون. نعم اخويا. ها ها علي ندوزو ناكلو ندوزو ناكلو ندوزو ناكلو. انا معانا. مريم شحال هادي ما ساقت، انا خايفه نكون نسيت السوقر، والله انا خايفه نكون نسيت. غنعلمك. ماما راه كتعرف تسوق. ان شاء الله باذن الله نساليو هذا الشيء وتاخدي شي طوموبيل. ان شاء الله. ضروري خاصك ان شاء الله باذن الله. لا لا اختي بعدتك خاصني. خاصك طوموبيل تجي عندي وداك الشيء. دابا حنا جينا باش نتغداو، يلا غنتغداو. مشى يوسف وعلي باش يدومونديو، وانا وماما كنتسناو هنا تا يوجدوا ونمشيو ان شاء الله. معنا الصغير ما بغيناش يشم الدخان. وغنضرب ماما واحد الدوره. ثقي فيه دابا، ثقي فيه. وسوكو. دابا راه يوسف ما شايفنيش. ديري كيما كديري ليا رجلك على ال frein. مريم. رجلك على ال frein l'embrayage. دابا يوسف راه غيسمع فراسك، راه غيسمع. غيسمع داك السيرات. اشنو ندير ماما؟ رجلي على ال frein. لا l'embrayage هو الاول. انت بعدا درتي première. دايره. درت marche arrière. درتي marche arrière. ماشي هادي. برافو مريم. غيجي يوسف ما غيلقاش طوموبيل يقول او برافو. بغيتي نجي نلقاهم تغداو، راك درتيها عا لا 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 غنرجعو دابا. عرفتي واش والله الا جاتني شي حاجه غريبه. انا ولفتي العكز. ولفتي العكز. والله الا ولف دابا كيسوقوا بيا صافي. دابا انت وليتي بحالنا، حتى حنا اللي كيسوق بينا شي واحد كيعجبنا الحال باش نسوقوا حنا. لا عرفت باغا نسوق، لا شنو قالها لك؟ عرفتي واش والله الا بحال شي واحد اللي يلا اول مره يسوق والله. ولا تسمعني عليا. oui oui. لا لا انت شويه، انت بخير كتسوقي. دابا كنتفكر راه ماما ما سيرت عليه، كتفكر دابا ردة فعل يوسف فاش غيجي وما غيلقانا لا حنا لا طوموبيل لا ولدو. تقول لك اويلي مريم. مريم صافي الله يجعل شي بركه نجيبو الدوره. يا الله انا. لا لا باقا تبارك الله شاده. شادة. لا ما خافش عليك، لا. شاده زعما. لا باقا شاده. واخا هكاك صافي دابا بحال نسيت. تعالى راه مخونونا حنا الطوموبيل زعما راه دير لينا البال. زعما هو موالف كيسمع الصوت ديال الطوموبيل ديمارات. وراه مشى عقلو مع الشوا. يكون دابا كيتحتت هو عالي. راك تغداو راك. لا لا oui مالو كيخاصم. والله الا والله الا باقا تنعرف نسوق. ويلي ما قلتي. انت طلع لي ولد السبيطيه. داكشي راه مشى معدم السوق، انا راه كيمشي معدم. والله الا كيمشي معدم. ايوا نرجعوا لبلايصات ها. ايوا station خاصنا نردو معاك البال. لا لا هانتي كي جاتك. تبارك الله تبارك الله. وجدت الماكلة باقا ما وجدتش. بدلتي لها الاتجاه، كانت هي شويه، لا لا. بصح؟ قربتيها لهاد الحمرا، كانت هي كانت. ماشي مشكل، ها هو غدانا. علي، يوسف. دوري ليا انا ما غلطتش. علي ما يلا فاطمه. انا والله. يلا بصحة، خلاص. هاك وليدي هاك. ولدي في عار الله ونبي رسول الله، شافوا الله بملوكم الله يا سيدي ربي الله. فرصه. بحال الشاب عينك يا يوسف. هو مرحبا بولدي بدارو. بسم الله. مرحبا بولدي بدارو. بسم الله. مرحبا بوليدي في دارو، مرحبا وجي القدام. بسم الله، كلشي باين. بيتي. بيتك. واو. كان عندنا في الدار، هذا باين الله بان ما كتكتشف كتوري الرزق الدار، ما عرفت منين كيسال. انا انا ما حفظتش. انا والله ما حافظاها، كنت سبعة خاطر الكوزينة فين جات. ها يوسف اللي حافظ اهو. المهم راه باقي غندير لكم tour. ها لا لا، كل شيء عصري. ها انت طيب، لا ماما كي جاتك؟ شوفي فوق هذوك هابطه. لا لا اختي، كنت باغا نبرك يومين. جلسي حبي شحال ما بغيت. لا خويا لا. انا غنهز هذا. حيدي غنهز الفيديو بعدا عاد، لا هذا ماشي ضروري. اه كي جاك ماما الصالون؟ دار خالص. دابا نبدا نوريكم الفراش. هو هذا حطيناه نهار الخميس وجد لينا حطيناه عفوا السبت وجد لينا الخميس. Voilà، داكشي على قد الحال ولكن زوين. المهم هادشي نتوما راكم déjà شفتوه وقلت لكم les prix وكلشي ياكو. الفراش اللي باقي جديد هو الموكيت، ما شفتوش ديك المره. المهم ما نقول لكم حتى الاثمنه، تبغيو مثلا انكم تفرشوا شي حاجه. درت هاد الكوانات هادو، شفتو، تحطوا فيهم داكشي اللي بغيتو. درت جوج، واحد هنا وواحد هنا، ولا لاحظتوا راه نفس اللون ديال l'habillage. المهم هاد الكوانات هادو واحد داير ب 1200 درهم، واحد ب 1200، 1200 هي 2400. هذه الطابله اللي هي اللي خدا يوسف، صراحة الله شيك وزوينه وكبيره. هما راه ثلاثة normalement، دايرة كتجر، يعني كديروا على حسب الترتيب اللي بغيتو نتوما. انايا قلت ليوسف من الاحسن تكون طالعه وغادا وتهبط بحال هكا، مثلا جا عندك شي حد تما ديري الصينية ديال اتاي، هنايا ديري داكشي ديالك. المهم وهذا الفراش، المهم هذا اللون هذا قلت غادي نديرو ماشي مشكل، واخا كنت خايفة انه تغلق ليا البيت وتغلق ليا الصالون بحكم هذا اللون هذا مغلوق، قلت راه غيتغلق، ساعة الحمد لله ما تغلق ما والو. بالنسبة للفراش داير ب10,400 درهم، 10,400 درهم هي 1,008,000. المهم اختاريت هذا اللون، درت هذا simple وهذاك شو كيفاش داير style ديالو وصافي. هادو اختاريتها جوج الالوان، واخا كان يمكن خاصني نزيد شي لون الثالث اللي يكون فيه ال mélange ديال الزيتي وديال الصفر وديال ال beige، mais ان شاء الله مع الوقت. درت غير جوج الوان هكا، beige و moutarde، beige و moutarde، beige و moutarde، صافي. عاد باش الريدوات، صراحة الريدوات ما عرفتش شحال دارهم يوسف، mais كانوا مع الصالون. هانتوما voilà شو كي داير كيجي، صراحة الله زوين وجا حتى مع الموكيت وداكشي. Voilà شو المهم ما عرفاش بشحال، انا ما عرفتش بشحال دارهم يوسف، mais جا السيدة اللي صوبت لينا هادو، هما هي اللي صوبت لينا هادو. بالنسبة للموكيت هذا وديال البيت الاخر بجوج ب 1600 درهم. تنوريك الاخر، يعني ما عرفتش كل واحد الثمن ديالو بشحال، mais غيكونوا هكاك، هذا يكون شي 800 درهم هكاك وصافي. التريه قلتوا لي ما عجباتكمش، هذه راه ديال داري الاولى جبتها هنايا، نقدر نبدلها ان شاء الله مع المود ان شاء الله. المهم وحاجه اخرى، كنتو سولتوني على التلفازه، التلفازه ب 7000 درهم. يعني ما عارفاش الصالون بشحال تقام بالضبط، غنحاول نحسب ونحط لكم هنا، mais صراحة الله جا زوين الحمد لله. الحاجة ملي تخسري عليها فلوس كتجي زوينة هانيه. ايوا صافي، هذا هو صالوني اللي شيبنا، ولكن الحمد لله والشكر لله. شوفوا كل توخيره فيها خيره، هادشي اللي غادي نقولوا. ونسيت حاجة مهمة، هادي دارها يوسف هنايا، شوفوا بحال الطابيه باش اللي جا هكا يحط صنيدلاتو لهيه ويدخل الصالون مرتاح. شفتوها، حاول ياخذ نفس اللون ديال هنا. المهم جات زوينة، لا جيتو تشوفوا راه جات زوينة، هانتوما شفتوها. ايوا هذا ما كان، الله يسر يا ربي للجميع. دابا نوريكم البيوت على الاخرين. المهم هذا هو البيت الصغير دابا ندرك بيت الوسطاني. المهم درنا دوك اللعيبات، هذا باش زوين فيه جوج شريجمات. المهم هذا هو الموكيت اللي قلت لكم. الحمد لله تا هو جا assorti. ايوا صافي، هذا ما كان. في هذا الاثناء يوسف مضارب مع هذه ديال العطريه كيمونطي فيها. مشا كنتي خديتيها هذه؟ 240 درهم. المهم غنجربوها نشوفو كي دايره. انا كنت باغا وحدين ديال الخشب ولكن حتى هادو زويونين. المهم ها هما القريعات، ما شحال من قرعه تما، شحال من قرعه تما، شحال فيها من قرعه؟ ماشي ديال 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 عاشوره اختي. والله الا ديال عاشوره. المهم نتمناو تكون صحيحه وتكون مزيانه. صافي تما تقريبا باقي شي 12 قرعه وصافي. هاد الكسكاس ديال الكوكو اللي كطيب فيه مريم كسكسو. الكسكاس ديال الكوكو اللي كطيب فيه. علاش كتشدي فيا؟ علاش؟ ها هو. علاش كتبقاي شاده فيا؟ شوفوا كسكاس دابا انا غنطيبوك انايا كاينه في الميكيات، انا ميكيات. وقتي لقيتها في البلاكه، انا ما كاينوش عندي كدا شي. ربي. ايوا هذا ما كان. ودابا ميمه كتقاد داكشي، تقاد لي الامور ياك؟ لا ما بغيتش. انا الا بغيت كوزينتي نمشي لداري. اي باغا تهربي، ما كاين هروب اليوم. اه. صافي عفرتها. صافي حصلتي هنايا، نسدو عليك. المهم ها هو الشكل النهائي ديالها. المهم صراحة الله زوينة، واخا فيها 18. انا دابا يلا غادي نعمرهم ان شاء الله، وهادو باش يولي يخرج داكشي بالعبار راكم عارفين. وهذه العطريه، الله يلا جابها يوسف. ندير كل حاجة شوية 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 وصافي. كيكون دابا سالا الفيديو. j'espère انها تكون عجبكم الصالون، عجبتكم الدار. غنقول لكم انتظروا ان شاء الله هاد السيمانة هذه الجاية غيكونوا جوج الحوايج، غتكون الذبيحة والعقيقه. المهم هي حاجة وحده، mais انا غادي نسيباريهم. غادي ان شاء الله نديروا الذبيحة نهار 21، وغادي نديروا ان شاء الله العقيقه، نعيطوا للناس وداك الشيء. donc انتظروا فلوغات غيكونوا زوينين ان شاء الله. انا عارفه كيعجبوكم هادشي ديال الحفلات وكا كيعجبوكم، donc الله يقبل لينا يا ربي. donc انتظروا الفيديو وما تنساوش داكشي اللي دويت لكم عليه في الاول. الا بغيتو تخدموا ما تعكزوش، ما تسمعوش للناس اللي تيقولوا حكا لا هادشي ما فيهش، لا داكشي ما كاينش. دخلوا وسمعوا السيدة شنو غتقول لكم. لطيفة راه من احسن القائدات اللي خدمت معاهم، هي غتشرح لكم كيفاش انكم تسجلوا، غتشرح لكم بزاف اي حاجة، اي سؤال عندكم في بالكم غتلقاو الجواب عندها هي فقط، وغادي تقدروا تبدلوا حياتكم من والو. فقط غتشوفوا هذا الفيديو غتمشيو تقدروا انكم تبدلوا حياتكم. الله يسهل عليكم وما تعكزوش، دخلوا.